بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ممتاز، مميز هنا جدا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه لست عليك لست عليك، لقد شرفتمونا ونورتمونا يا شيخ ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها والسماء رفعها ووضع الميزان. تفسر ما شاء الله شيخ، عندكم تفسر بإذن الله ما شاء الله. ربنا يتقبل. آمين آمين يا رب. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله لست عليك لست عليك الله يفتح عليك. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ما شاء الله. انت قارئ مفسر ما شاء الله. بارك الله.
انت مشروع القراء احسنت. ما احسن الوقت والارض وضعها فيها فاكهه. رزقنا الله واياكم وتعالى الله. امين يا رب واياكم. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا وربنا نكذب. الله خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. البشر الجديد البشر من زمان ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نعم لا نكذب بآيات ربنا والله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. علمنا أستاذ ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. ما شاء الله. يستصعد مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. بينهما برزخ. بينهما برزخ لا يبغيان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. أحسنت مولاي، أحسنت اللهم زيدك. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا نكذب بآيات ربك. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان. ما شاء الله، سبحانك أنك تخطط بكلام سبحان. الله أكبر، أحسنت. كل من عليها فان. كل من عليها فان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الجلال الإكرام وقل الله. لست عليك يا شيخ. عليك. كل من عليها فان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويبقى وجه ربك ذو الجلال